رالف صهيون رئيس مصلحة الطلاب. رالف أسبر أمين سر مصلحة الطلاب. أنطوني لبكي نايب رئيس مصلحة الطلاب. ليه عجال أمين سر مصلحة الطلاب. سيلفا معلوف أمين صندوق مصلحة الطلاب. مروان عبد الله مسؤول علاقات عامة وعلاقات خارجية. مكرم سكرية رئيس دائرة الخريجين. رئيس دائرة مدارس باتريك خوري. ادي نادر رئيس دائرة جامعات خاصة. مرتا أسطون مسؤول طلاب بإقليم بعبدا. إلي بوحنا رئيس مكتب طلاب وشباب إقليم المتن. زخيا أشقر رئيس مكتب طلاب إقليم كسروان. فادي عبد النور رئيس دائرة الجامعات اللبنانية. ليه أنا كتائب؟ لأنه الحل لمركزية تعددية حياد. لأنه مشروعنا مشروع وطن. لأنه بآمن بمشروع لبناني. كتائب لأنه مآمن بالقضية، مقتنع بتاريخ الحزب، بالطريقة اللي عم نشتغل فيها هلا وبال plan حاطه للمستقبل. أنا كتائب لأنه بلد تعددي مثل لبنان ما بينحكم إلا بنظام لا مركزي. أنا كتائبي لأنه حاب غير. لأنه من خلال الكتائب بوصل للبنان يلي بحلم فيه. ومن خلال حزب الكتائب شايف إنه فيني أبني الوطن اللي أنا بحلم أعيش فيه. لأنه فيها الشباب والصبايا. لأنه بآمن بلبنان أفضل. لأنه مشروع تطوير ونهضة لهذا البلد. لأنه الكتائب عندها مشروع لبناني، لأني مقرر ابقى بلبنان. طيب ما فيي هون الزقيفة هون نعمل لي صورنا ونفل.